بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم الأخوات، كنتمنى تكونوا على خير وبخير. والله يهز علينا هذا الوباء ويشافي جميع المسلمين يا مولانا. كان اليوم دايره معكم وصفة ديال البرد، كتجي زوينة ورائعة بالنسبة لي مريض بالرواح ولا صدرو خانقو ولا عنده الكلاوي. بزاف د المراحل زوينه ليه، سيرتو كاع الا شربتيها في الصباح الا بديتيها بالاول داك الكاس الاول وحتى من بعدو تزيدي داك الكاس. سبحان الله، فيها واحد المنفعه زوينه. كاين 2 كيسان د المناضه، هذا الكاس بحال هذا الكاس هذا كديري فيه 2 كيسان د الماء، المعدنوس، شي قبطه ديال المعدنوس، كاين حامضه، كاين البصله الا كانت عندك كبيره ديريها نصها، والا كانت صغيره ديريها قد هذه، وواحد الفص ديال الثومه يكون كبير. مهم غنجيبوا واحد الكاس ديال الخلاط ونديروا فيه هاد كاس ديال 2 كيسان ديال الماء، غنزيدوا عليه هاد القزبر والبصله ونقطعوها على 4. هاد الحامضه حتى هي نزيدوها معاهم، وهاد الفص ديال الثوم نديرو هاد الخلط. نجيب واحد الصفاي ونصفيوها مزيان باش تنحيدو داك اللي فيه كامل. هكا كنتابعو بالصفاي حتى يتصفى لنا كامل بحال هكا. قديتو تشربوه هكاك بلا ما تصفيوه حتى هذا راه مزيان. الشيء هذا اللي كيبقى راه حتى هو زوين. قديتو تشربوه بلا تصفيه شربوه، قديتو تصفيوه صفيوه، راه حتى حاجه ما كيخسر في الذات. بالنسبه للمناعه اللي ما عندوش المناعه، راه هاد المعدنوس راه مزيان للمناعه، هو البصله اللي قليله فيه المناعه هذا يداومها زوين. هذا بالنسبه للخليط هذا تشربيه 3 ايام يومين. بالنسبه للرواح اللي فيه الكحه راه مزيانه له بزاف. انا كنت نشربها، والله الا كنت نشربها زوينه. بحال في الصباح شربي كاس، ومع ديك مور الغدا ولا سميتو شربي كاس اخر، سيرتو كاع في الصباح مزيانه بزاف. حيت الصباح كيكون خاوي، ما شاربه والو ما واكله والو، هذا كينقي لك الذات ديالك كامله. وما تنساونيش من لايكات ودعموني، وشكرا على دوك التعليقات، وكنجازيكم الله يجازيكم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.